تقنية تقليدية للملاكمه التقليديه. هنا غنشوفوا بدا نزال تلتزم الملاكم الروسي بالملاكمة التقليديه، رفع اليدين والوقفه السليمة والانسحاب والهجوم برشاقه والجمع بينهما. كنلاحظوا تبادل اللكمات. هنا الملاكم الخصم ديال الروسي كيحاول يتبادل غير اللكمات بدون اي خطه، بخلاف الروسي هنا حماية الوجه. هنا هذه ملاكمة، هذا ما تيرقصش، هذا تيلاكم. هنا الملاكمة التقليديه، الملاكمة اللي في عمرها 1400 سنة، ها هو كيتبقى هذا الملاكم الروسي. تطورات هذه الملاكمة، ما فهمتش علاش ولا فيها الرقص. هذا الملاكم الروسي راه ظاهره، تلتزم بالملاكمة التقليدية، تلتزم برشاقه الرجلين، تلتزم بالمباشرات، تلتزم بالجانبيات، المقلاعيات، المراوغات، تيحاول يربك الخصم ديالو. الخصم ديالو هنا تيحاول تبادل اللكمات، بغا غير يضرب باي، ما كايناش الخطة عند الخصم ديالو، كيحاول يستعمل الخطة ديال الحسابيه، يعني كتضربني وكنضربك. بخلاف الروسي كيفرجنا، الروسي حماية الوجه، الوقفة السليمة، رشاقه الرجلين. شوف جميع هاد الضربات كلهم ديال الخصم ما محسوبينش، لانه ما استعمل ما ضربش، تيضرب في القفازين. الملاكم الروسي هنا كيستعمل الدفاع ديالو، كيحاول ها هو بدل الرجلين، او ولا يمني، كان يسري ولا يمني. هاد الملاكم غزال، هاد الملاكمة هي اللي كتعتبر ملاكمة، هذه الملاكمة اللي كتفتخر هي كنتي ملاكم بانك هذه هي الملاكمة. هنا الملاكم المنافس كان زوين، كيحاول ما امكن حتى يضرب، ولكن ما عندوش خطه. بخلاف الملاكم الروسي، الملاكم الروسي محتفظ الملاكمة. هنا لا، هنا حضر هذيك اليد لانه حس الثقة وحس بالانتصار، وهذا خطا كبير تيديروه بعض الملاكمين انهم تيركبهم الغرور. هنا تيعاود يرجع للملاكمه ديالته حين حس بالخطر، ها هو رجع للملاكمه، رجع للتقليديه، رجع للدفاع، رجع لحمل اليدين للوجه، رجع للوقفه. هنا كيبدل هذا الملاكم تبارك الله، تيلعب يمني وكيلعب يسري، ها هو ولا ثاني يسري، ها هي اليسرى اليسرى، وكيربك الخصم ديالو بقوة الضربات، لياقه بدنية، رشاقه في الرجلين. هنا كيضرب وتيراوغ، هنا كيحمي وجهه. الملاكم الخصم ما عرفش اش يدير، ما عرفش، تيحاول هو يدفعو الحبال، حاول يحاصروا الحبال. هنا ما خصوش يدفعوا، ما عندوش الحق. هنا كان الحكم يهضر مع المنافس وما يهضرش مع الملاكم الروسي. هنا كما كنلاحظوا هنا دفعوا ثاني للحبال لانه ما قدرش يسيطر عليه. هنا الخطا الفادح اللي دار الروسي وتلقى جوج ضربات لانه بقى في الحبال وما خرجش منهم، وحضر يديه وتنازل على الدفاع والملاكمه التقليدية وخدا جوج ضربات، ولكن ما كاينش المشكل. عاود رجع ثاني، خرج من الحبال وبقى هاز يديه وبقى برشاقه ديالته وتبادل اللكمات في المستوى، حاول يبدل البلاصة وخرج ثاني هرب في حالته وتيضرب. هذا نزال زوين. هنا ضربات زوينة، هنا ملاكمة تقليدية، هنا ملاكمة تقليدية، هذه ملاكمة تقليدية، هذه هي الملاكمة اللي كنفتخر انا بها. شوف انس كيفاش زوين، شوف كنربي عليه غزال. هذه الملاكمة التقليدية، هذه الملاكمة اللي خصنا نحترموها، هذه الملاكمة اللي خصها تمشي بعيد، اللي تطورت على 1400 سنة. هنا الملاكم، هنا شو كيعاودوا، شو يجاوبوا، قمة من هذا الملاكم الروسي. هذا الملاكم الروسي فخر، هذه الملاكمة الروسية اللي احتفظت بالتقاليد. هنا الخطا الفادح اللي دار الملاكم الروسي انه بقى في الحبال وحاول يتجر مع الملاكم الخصم بتبادل اللكمات، وهو خطا فادح، ولكن رجع وحاول يخرج من الحبال. هذه الجولة الاولى تنهديها لكم وتنشكركم، والسلام عليكم. وانا راه تنموت على الملاكمة التقليدية.